أملاخ بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ودبيات كيرو تزارب أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو ون علم زفتر ودو غيرو تزاربنا ناي علاتو أبناي لاتين قداسي زنبب نبابات قال أملاخ قداماي نباب كابتن بيت إرمياس مراف عسرا كفقدي عسرتك سعفقدي عسرتو سلسته بزحات كحاميني سمع علقو بخلو شنقي سنباد يخبنا الله كسسوه إحنا خاك نكسوينا يبلنا الله فتوتيون وتكتي كاسو مانتي كنا حمقامون حنا فديومسي يتقبلنا يخون يبلو الله جناخي نسخة اتحيال جغنا زخون كاغزابيهر مسايقا سلازي يتوم سقوقتي تعانكيفوم كوتكيوم سلازي سلطوم عزيوم كحانكيوم نورم دما نحوارو أي كرسعنيو أتانسب بنكي تمرمر لبن حسابن اتري اغزابيهر قويتا سراويت نقرينا بخا أمعقوب اللخمو نتي تفضيوم حني أرياني نمسكين كابيت قبرتي اكي عدي حنوو ايمو نقزابيهر زمرو نقزابيهر ودسو كالاي نباب كم مزمور داويت مزمور سوسان تشعتن كفقدي شومنتك سعفقدي عسرتو شوعتي كفقدي سلاسان سلستن سعفقدي سلاسان شدشتن نحواتي وانا نسدرايون غاشا خنقو نبيت كازولني منفساوقني كم حوي ينددنا الله صرفتهم صرفخاون أباي ودقي النابخيخو نفسي بصوم حساكوا سباتون صرفني كدان حزن لبسكو سبات دما ممثلي قبورني أفقدو زلو بأي زاربو سخراماتون بأي يجفرو أنا جنا وغزابيهر نبخص اللي ألقو وأملاخ بتانسخا زحريقا يا أوان ملسلي كم بزحي محردكا ملسلي كم تسفاق علكا اتدحني قامو ملسلي كميسي كاب سلمي أوصاني كاب صلاتي كاب عميق مايات أنقفني معبلات ماي كيت حلني معمق دما كيت حلن كيستمني عم مقابر وانت قبيري كي ترف أدحنني ويتاي محرد كاسناي إمو ملسلي كم عبيت رحرحيخا ناباي تملس وغزابيهر كاب قلياخا أي تتحبا صبيبنا علمو حجي ملسلي እግዚአብሔር ንድኻታት ይሰምዖም ነቶም ኣብ ቤት ማእሰርቲ ዘለዉ ህዝቡ ኣይርስዖምን እዩ ሰማይን ምድርን ባሕርን ኣብ ዝዋሳወስ ኩሉን ንእግዚአብሔር ኣመስግንዎ ኣምላኽ ንኢየሩሳሌም ከድሕና እዩ ንኸተማታት ይሁዳን ክሓንፅን እዩ እቶም ህዝቡ ኣብአን ክነብሩ እዮም ነታ ምድሪ እውን ክወርስዋ እዮም ዘሪባሮቱ ክወርስዋ እዮም እቶም ዘፍቅርዎ ኣብኣ ክነብሩ እዮም ሳልሳይ ንባብ ካብ መልእኽቲ ጳውሎስ ናብ ሰብሮም የምዕራፍ 5 ካብ ፍቕዲ 12 ክሳብ ፍቕዲ 15 ብስራ ሓደ ሰብኣይ ሓጢኣት ናብ ዓለም ኣተወ ብምኽንያት ብሓጢኣት እውን ሞት መፀ ኩላቶም ስለ ዝበደሉ ድማ ሞት ናብ ኩሉ ሰብ ተመሓላለፈ ሕጉም ስየ ቅድሚ ምምፅኡ ሓጢኣት ኣብ ዓለም ነበረ እንተኾነ ኣብቲ ሕጊ ዘይነበረሉ እቲ ሓጢኣት ከም ሓጢኣት ኣይቁፀርን ነበረ ሞት ግና ካብ ኣዳም ጀሚሩ ክሳዕ ሙሴ ኣብቶም ከምቲ ናይ ኣዳም ትእዛዝ ብምጥሓስ ሓጢኣት ዘይገበሩ እውን ነጊሱ ነበረ ኣዳም ከዓ ምሳሌ እቲ ክመፅእ ዝነበሩ እዩ ግናኸ ጸጋ እግዚኣብሔርን ኣበሳን ሓደ ኣይኮነን ብኣበሳ ሓደ ሰብ ብዙሓት ከም ዝሞቱ እቲ ጸጋ ኣምላኽን እቲ ብኸምኡ ዝተዋህበ بጸጋ ናይቲ ሓደ ሰብኣይ ማለት ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ዝተረፈ ውህበትን ኣብ ብዙሓት እምብዛ ዓዚዙ ኣሎ ራብዓይ ንባብ ካብ ወንጌል ማቴዎስ ምዕራፍ 10 ካብ ፍቕዲ 26 ክሳብ ፍቕዲ 33 እምበኣር ዘይግለጽ ክዱን ዘይፍለጥ ድማ ስውር የልቦን እሞ ኣይትፍርህዎም
بصلماز زنقركم برهان تزاربوا أبازانكم اتسمعوا خاء أبلع لنا حسكوينكم سبقوا نتي نفس سجان أبجهن نبكأتو زكالو داء فرهو أمبر نتوم نسجاز قتلو نفس جناك قتلو وازي كالوم أيتفرهوهم كلتا عوافدو بسانتي مشيطا أيكونان حنتقوا كابعتن بزي فقاد أبوهم أم مدري أيتودقنيا نسخاتكم جنا أقول رؤسكم كلنكوا قزراتين أمباركس نسخاتكم كابزحات أعواف تبوطيكم أمو أيتفرهو أبقد مسب نستعملني كله أنا خا أبقد مئتي أب سمايات زلو أبوي كمونوي أبقد مسب نزخ حدا نجنا أنا دما أبقد مئتي أب سمايات زلو أبوي كوحدوي أزيك على እግዚአብሔር አምላክ እዩ على እግዚአብሔር አምላክ ተመስገን